c'est un beau geste. C'était un joli but comme à l'entraînement. Oui, mais c'était pour rien. الهدف الثالث من كونتر اتاك مش ممكن اللاعب ده لعيب كبير جواد زايلي لاعب سوشو فرنسي وخلصوا الماتش هما بيعملوا الكونتر اتاك ساطوا الاثنين عشان يبعدوا عن التسلل وسابوا جواد زايلي اللي زايد جاي من وضع حركه واستلم فرصة هدف خامس كرة دائرية فرصة